ابو احمد الله يساعدك. شلون اخوي؟ صعبة مو؟ قدمي صار لك 15 20 يوم مو كافي؟ لا. بعد لازم؟ شو تريد تسوي بعد؟ هي نفس الفرحة، نفس الفرحة أول ما تبسط وشكل الكلوبات. نفس القهرباء تعزل. ما تريد ما تريد تفكين؟ ما تريد تلم غراضك؟ لا والسيارة والله لو وصلت دلوقتي الساعة 12 قليلة الأيام قليلة. مأجور. والله قليلة.